انت يا مريم والله دخلتي قلبي وانا حبيتك، ولا والله ترفضين يعني لا شعور ترفضين متبادل. حبي الك. اليوم انا اريدك، عقب باكر لا ترحين من يمي، زين؟ وبعدين تردين تدزين guest وابو شكر صعدني guest. لو من انت هسه بتغار؟ لو تحبيني ترديني، لو تقولي لي ابو شكري انا ما احبك، انا ما رايدك. سؤال، انت انا راح بتغار؟ اتركك وترحين انت طريقك، تكملين طريقك انت براحتك. يعني انت بتغار؟ كم وحده متجوز بالاول؟ انا ولا وحده متجوز، وحق لا اله الا الله. ولا وحده؟ ولا وحده؟ والله ولا وحده بحياتي انا متجوز. ما بعمرك حبيت بحياتك؟ ولا بحياتي حبيت، والله بالله. ليش؟ ما ناسبني النصيب، مو صح؟ هو شباب، هو هيك لازم واحد يقول ما ناسبني النصيب، ما ناسبني النصيب. اه، ما ناسبك النصيب ولا انت ما ما ناسبني، يعني ماكو وحده انه دخلت بحياتي، ماكو وحده صعدت هنا جوله وما شردت، كلهن هربن، كلهن هربن، كلهن انهزمن. يعني بقيتي بس انت تنهزمين، يعني راح تنضمين وياهن. اذا ما تنهزمين معناته انت امراه قويه الصراحه، امراه هو شجاعه. تحدي لانه بيناتنا نحن عم نتحدى بعض يعني. نعم، فانت هسه موافقه علي، يعني على حبي الك، لو ما موافقه؟ طيب، شو اكثر مرة حبيت فيها وحدة؟ يعني شو قدمت لها؟ اقول لك والله ما حبيت بحياتي، بس انت هسه حبيتك ودخلتي قلبي بعد ها قدام العالم، وانا شاهد على كلامي. طيب، ما كم ناسبني صديقة؟ النصيب. كم صديقة بحياتك؟ والله ما عندي ولا صديقه، ويكتب لي بالخاص، زين؟ اقرا الرسائل مالتهن وما اجاوبهن بعد. اذا تردين اقص لك اياهن سكرينات واراويك اياهن، شنو رايك؟ قولي والله زكاتك، بدي اشوف. مو انا فاتح بث هسه بهذا التليفون، انا فاتح بث. اه، ما بعدين عندك موبايل ثاني؟ اي. okay. السناب وان شاء الله. طيب، ما عندك يعني تليفون ثاني؟ تليفون ثاني لا، ما عندي. طب بس يعني بس هيك ارفع لنا شوي طاقية، حابة اشوف شعراتك. والله نتعود على بعض، نسولف، نضحك. شوي. زين، نشرب نسكافيس، زين، نشرب شاي، ناكل نساتل، زين، ونطلع جولات انا وياكي، نطلع لايفات شوي شوي، انا اطلع انا اراويكي وانت من اكيد راح تراويني، خو ما تخليني شيء بنفسي يعني بنفس المتابعين. فدوى لعمرك، اي والله، يعني انت صدق مرة جميلة، بالله العلي العظيم. شوفي، تعرفين انا لو اتقدم لك واتزوجك راح جولة ثانية. مستحيل اخليك تفتحين لايفات. تعرفين لو انا اتقدم لك واتزوجك، اغار من غيرتي عليك، مستحيل اخليك تفتحين لايفات، امنعك من اللايفات، انا اصرف عليك. والله انت حاسب حالك، عفوا، قصدي إيه، انت تصرف؟ انا اصرف عليك. ليش اخليك تفتحين لايفات؟ انا ادري بك فاتحه live عمود الدعم، صح؟ شو بتصرف علي؟ قد شو بتجيب لي يعني؟ يعني الحمص بطحينه، زيت وزعتر، هالاكل هذا اللي الله قاسمه، زين، اللي انتم تاكلونه نجيب لكم اياه، نسكافيس، شاي. لا، عدم مؤاخذة، انا عصاير. باكل لحم. لحم؟ عادي، شنو اللحم؟ يا لحم تاكلين؟ لحم دجاج، باكل دجاج هبر. كل يوميه لو بالاسبوع يعني مره لو بالشهر؟ والله يوميا يعني. إيه، مبين، ايه، من فخاذك، من ايدينك، من جسمك، ما شاء الله، زين، مربرب، ووجهك شلون نوراني حلو. لك يوميه تاكلين لحم. بروتين، هاد كله ايه. بروتين. عادي، ايه، عادي، انا اجيب لك اليوميه لحم. ايه. إيه. عادي. اهم شيء عندي اللحم. يا عمري، شنو رايك انه انا اطبخ لك هذا، بعد انظف لك هذا، اذا تردين اغسل ملابسك؟ والله أنام والله وياكي، هذا. بتريحني، والله بكون ممنونتك يعني. لا والله؟ اي والله. تحبين مثلا تقعدين بالحضن يعني وهذا ولاعبك وتلاعبيني وانا الفيلم خالد، واحد يضرب الثاني، ايوه، وعلى الفراش زين نتقلب. ايه، وقفك هيك أيوة. بالمخده وجيبك جيبك هيك بالحيط. حياة وحق الله، وبالغرفه انا وياك عايشين زين، ما حد يمنا. بلزقك هيك بالكف، بجيبك نظل لزق. نلعب على راحتنا، وحق الله شباب نظل نلعب على راحتنا. اليوم انا لقيت نصيبي، والله اليوم يلا لقيت نصيبي، الحمد لله والشكر، زين، الله ما يقطع، والله الله دائما والله فعلا ليك. يرزقني، والله القلوب عند رزقني بعضها. نصيبي اليوم بالبث يا عمري انت. إيه، القلوب عند بعضها. والله، شنو برجك؟ التيس، قصدي شو اسمه، التور. التيست، انا ما احب برج التيست الصراحه، حتى برج الثور انا ما احبه. ما بتحبه؟ انت شو برجك؟ انت ما تفيديني عمري. انت برجك شو، الخنزير؟ باعي، انت ما تفيديني وروحي الله يسهل لك، زين. وانا همينه برج المطي، يعني همينه ما يفيدك، زين. برج الامطايه ما يفيدنك. انت شو برجك؟ لا تباعي على التعليقات، لا تباعي. سمعي سمعي زين، لا حسبالك انا كنت هذا الشاق وياك واضحك، لا تظلين تباعي على التعليقات برجك وتحكي. شو؟ فهمتي لو لا؟ جاي اقول لك انت مو من نصيبي، انت ما تفيديني. طول يعني بالك، مثل ما حلفنا. مثل، سمعي سمعي. قديش مهرك؟ بعطيك مهرك. سمعي، مثل ما قبلك انهزمن من عندي، انت همين راح تنهزمين نفسهن. كرمال الله. يلا كرمال ولا الله، لا جردون. تتركني. يلا وليش منا، يلا روحي. خليك بالله، لا تتركني. يلا خليك ولك. معي. يلا روحي منا، يلا بعطيك روحي. مهر، بعطيك يلا مهر. ولك جردون، يلا ولي منا. بحياة ربك. خراي عليك وخراي على الجولة وخراي على اللي ياخذك وخراي على اللي يتجوزك. ولك انت صدقتي نفسك؟ انت صدقتي نفسك انه انا اتزوجك؟ صدقتي نفسك؟ صدقتي نفسك انا اخذك؟ بس والله العظيم انت تدرين الصدق، والله حلوه، خوش نيك بيك، والله خوش نيك بيك، والله صدق حلوه انت. ولا حيوان. والله خوش نيك بيك انت. والله يقطع عمرك. والله خوش على نيك امك ان شاء الله. والله خوش امك نيك. امك واختها. من القحبه يا بنت البربوقه يا بنت القنادر. واخ والله قومت. يلا خلينا نروح اضرب لي راس، خلينا نروح اضرب لي راس واجي. وحق الله قوم الشباب. خرب يومها، شنو هاي؟ صدرها، صدرها ايش كبره، ها حلوه جسمها وهذا وشون قاعده. خرب القواد، وين الله يطعمني الله هيك نصيب، ها وين الله، بس كون محترمه. هاي مو محترمه. كون الله يطعمني هيك نصيب، زين، هيك جسم وافخاذ، زين، وهيك وجه. ترى وجهها همينه حلو ترى، بس مو محترم. عرفتها مو محترمة، عرفتها راح تغلط، قلت خلينا انا اختلف عليها. قلت حتى لو هي تختلف علي عادي، المهم انه انا اختلفت عليها وضوجتها. هسه هي قاعدة ب live ها ضايجة، هسه هي ضايجة، جاي تغلط علي، هسه جاي تسبني. زين، هيك هو ابو شكري. شلون نعرف؟ لان العالم يسبون بي نعرف. والمشكلة هو بي انا اختلف عليهم، يعني انا لك انا حتى على اصدقائي من اختلف.